أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا نار الله الموقدة التي تطلع على إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة
إنها عليهم صدى في عمد ممددة صدق الله